ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده معانا اكله من احلى واطعم الاكلات البحريه. هنعمل سمك البلاميطي او المكريل في صينيه بالتحبيش بطريقه سهله واقتصاديه وطعمها خطير بجد يجنن. لو عندك بقى سمكتين تلاتة كده بلاميطه وعايزه تعملي غدا محترم ويفتح النفس لكل البيت، يبقى الفيديو ده ليكي. هقولك كل التفاصيل من اول التتبيله والتحبيشه لحد التسويه الصح اللي تخلي السمك طري وكمان مليان عصارة ونكهة. حضروا بس معايا المكونات وتعالوا نشوف مع بعض ازاي عملنا الصينية الجميلة دي ولا اجدع مطعم سمك. نسمي الله ونبدأ كده، بس ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتقولوا لي في التعليقات بتحبوا السمك البلاميطة زيي ولا لا. اول حاجة انا كان عندي 3 سمكات بلاميطة، جبتهم كده وجبت البلانشة وبدأت ان انا اقطعهم. نقطع الراس طبعا ونقطع كل طبعا السفن اللي موجود فيه، يعني ديله وظهره ونظبطه كده بالمقص. وبعدين طبعا نفتح بطنه ونحوش كل طبعا الاحشاء اللي جواه، والدم بقى الكتل والحاجات دي نضفها كويس جدا، اهم حاجه تنظيفه عشان نمنع الزفاره. بدات كمان ان انا اشرح يعني ظهره كده بالسكينه عشان ينشف معايا في التحمير. مش عايزه اسبق الخطوات، هنمشي خطوه بخطوه مع بعض، وبجد هتاخدي احسن واطعم صينيه سمك خطيره. مش هتبطلي تعمليها ان شاء الله. زي ما انتم شايفين طلعنا احشاء السمكه كلها. نبدأ كده نطلعها ونظبط السمك بتاعنا الأول، ان احنا نقطعه ونظبطه، بعد كده ناخده على الحوض كده غسلة محترمة، غسلة كده ايه من اللي قلبك يحبها. نغسلها طبعا، ومعايا فرشة صغيرة بصراحة بحب اغسل بيها بطن السمك من جوه، انا مخصصاها للسمك. فنضفته على الحوض تنظيفة محترمة، وبدأت كده ان انا اعصر عليه ليمون زي ما انتم شايفين كده، ليمونتين تلاتة كده يعني توصي كده في الليمون، عشان الليمون بيمنع الزفارة خالص، خاصة السمك اللي بيكون متلج ده بيكون فيه زفارة عالية، فاحنا بنكون حريصين ان احنا نغسله كويس. ولو عندك بقى معلقة طحينة يبقى كتر خيرك خالص، تمسكي كده تغسليه وتظبطيه بيها، بيمنع الزفارة بصراحة. انا كنت غسلته غسلة كويسة هنا، وسبته كمان في الليمون ده يعني حوالي 10 دقايق كده عقبال ما جهزت الخلطة اللي معانا دي. هنا كنت جايبة بصلتين كده، بصل احمر كويس كده، بصلتين كبار. بدأت ان انا اقطعهم جوانح او شرايح زي ما بتقولوا، قطعتهم كده زي ما انتم شايفين. وبعد كده اخدتهم طبعا علشان هنعمل بيهم التتبيله الخطيره. الوصفه دي يا جماعه ما نقدرش نستغنى عن البصل فيها، لان دي الحشوه اللي هتخلي فعلا نكهه السمك جميله. هتلاقي كده ريحه البيت كله، يعني الكل بيسالك انت عامله الخلطه دي ازاي. احنا ما بنبطلش نعمل السمك المكريل بالطريقه دي. انا عن نفسي كنت الاول بحمره كده وبحشيه، لكن لما عملته لاولادي بالطريقه دي حبوه جدا. وخاصه بقى احنا خارجين من عيد والاولاد زهقوا من اكل اللحوم والكلام من ده، فقلنا نجدد كده، نجدد لهم كده السمك ونخلي لهم كده البيت فعلا يعني تغيير في الاكل. انا عايزاكم تركزوا هنا معايا، ما تركزوش مع الصوت الخارجي خالص. انا قلت لكم ان احنا بيتنا على شارع، يعني اي صوت، اي دبة نملة كده في الشارع بحس ان هي مشاركاني في الفيديو. فالمهم، هنا كنت قطعت البصل جوانح، وبعدين جبت كده قرنين فلفل، فلفل رومي عادي، وكمان قرنين شطة. انا بحب بصراحة يعني اشطشط الخلطة. حابين بقى تشطشطوها زيي حطوا شطة، مش حابين كفاية الفلفل، بس انا بحب الشطة لان بتديها نكهة خطيرة. قطعتهم نفس الوضع زي البصل بالظبط. وبعدين هنا كنت جايبه قرن فلفل بخمس ست فصوص من الثوم كده، بمعلقه كمون، معلقه كزبره، معلقه بهارات سمك. وبدات ان انا اضربهم كده في الكبه بمعلقه الملح، بقى نظبط الملح بتاعنا عشان دي الحشوه الجميله اللي هنحشي بيها السمك قبل القليه. وبعدين عصرت كده على الخلطة دي نص ليمونة، وبدأت ان انا جبت بقى السمك بتاعي، بدأت كده ان انا اوزعه جواه، يعني عايزة الخلطة دي تتغلغل جوه السمك بتاعي. ما تقلقيش خالص، الخلطة يعني السمك هيشرب الخلطة، مش هتقع منك في الزيت ولا حاجة. حتى لو وقعت منك السمك اتبل بيها، لان احنا كده بنتبل السمك عشان يكون ليه نكهة من جوه. اللحم نفسه احنا عايزينه يتبل، فاهميني؟ إيه. خلاص كده تمام. ما تنسوش بقى تحطوا لايك حلو ليا وكومنت حلو تشجعوني بيه، لان انا بشجع بكلامكم بجد. ربنا يديمكم نعمة في حياتي. هنا كنت جايبة طبعا صينية كده عشان اشتغل فيها. عايز تشتغلي طبعا في طاسة، في اي حاجة عندك اشتغلي فيها. انا بحب اوسع الدنيا كده وانا بشتغل عشان ان اخد راحتي يعني.
جبت الصينيه دي اشتغلت فيها، نزلت طبعا بمعلقتين من الزيت وخليت البصل بتاعي ياخد تشويحه، وبعد ما خد كده يعني دبل معايا، نزلت برضو بالفلفل اللي انا قطعته بقرنين الشطه. تمام كده. وبعدين طبعا برضو ياخد تتبيله كده، احس ان هو بيتبل كله مع بعضه. وبعد كده ننزل بتلات اربع فصوص من الثوم، نكون مقطعينهم كده على ايدينا، هرسنهم بالهراسه، عاملينهم في كبه في اي حاجه ننزل بيهم. وننزل هنا بنص كيلو من الطماطم، انا نزلت بنص كيلو من الطماطم على الثلاث سمكات اللي كانوا معايا. تمام كده. ونظبط ملحنا، بهاراتنا، كموننا، فلفل اسمر، معلقه بسيطه خالص من الفلفل الاسمر، مكعب مرقه دجاج، معلقه توم باودر. وبعد كده نسيب الخلطه تتسبك كده مع نفسها عقبال ما نحمر السمك بتاعنا. في طاسه تانية ننزل بزيت طبعا ساخن، وننزل بالسمك اللي احنا تبلناه. احنا تبلناه، ما يعني ما عندناهوش وقت كتير ان هو في التتبيل، لا يا دوبك بس جهزنا الخلطه، رجعنا اشتغلنا في التحمير خالص. انا اشتغلت هنا وكنت برضو من الشفايه، لان السمك ده يا جماعه ضروري ان هو يكون ناشف عشان ما يبقاش فيه ريحه زفاره. حمرتهم كده زي ما انتم شايفين، ما شاء الله كان جميل، وكان طري من جوه وناشف من بره، وكان طعمه جميل. كده الخلطه ما وقفتش على كده ولا خلصنا على كده، لا احنا حمرناه وسيبناه يصفى من الزيت بتاعه. وبعدين كانت الخلطه بتاعتنا اتسبكت كده نص تسبيكه على البوتاجاز. نبدا ناخد بقى السمك بتاعنا وننزله في الخلطه اللي احنا عملناها زي ما انتم شايفين كده، عشان هندخلها الفرن تاخد كده قرمشه. ونرش كده على الوش شويه كزبره. ودوقوا بقى احلى واطعم صينيه سمك، والاجدعها مطعم يعملها بالشطاره دي وبالنظافه دي. يعني كمان انا عامله كميه بسيطه على قدنا، انتم بقى لو عيله كبيره ممكن تعملوا كميه اكبر، بجد هتاكلوا صوابعكم وراها. وعايزه اقول لكم كمان ان قطعه واحده من السمك دي بجد بتشبع، يعني وجبه دسمه كده بتكفي. بقيت طبعا اوزع الخلطه على السمك بتاعي من فوق. عايزه انت تقسمي الخلطه مثلا في طبق في حاجه، وبعدين تحطي السمك، وبعدين تفرغي الخلطه عادي، لكن انا استكفيت بكده وبدات انحش بالمعلقه واحط على الوش. وعصرت ليمونتين كده، ضروري الليمونتين دي بقى، الليمونتين دول معلش بقى الواحد خارج كده من دور برد. الليمونتين دول بصراحة بيودوا الطعم في حتة تانية خالص، بيدوا كده مزازة في السمك. وبعدين نرش ربط، يعني نرش، بقولك نرش ربطة، نرش عودين كزبرة وبقدونس كده على الوش. وكلوا بقى احلى صينية سمك بعد ما ندخلها الفرن كده، يعني حوالي 10 دقايق. نشغل الشواية من فوق، ناخد اطعم سمك بجد. طعمه كان حكاية. شايفين الصينية بتتكلم عن نفسها؟ قولولي بقى في الكومنتات، استاهل اللايك الجميل واستاهل الكومنت الحلو ولا لا؟ عايزه بقى اوريكم شكل السمك من جوه، حاجه كده تفتح النفس. يعني انا اسبوعيا لازم اكون عامله السمك ده. انتوا عارفيني، يعني اللي متابعيني عارفين ان انا من عشاق الاسماك، يعني بحب اي انواع سمك. فالسمك ده ضروري لازم يكون مرتين في الاسبوع في البيت، مره بقى صينيه، مره سنجاري، ومره مشوي او مقلي، يعني اللي احنا يجي على بالنا كده. لكن السنجاري والصينيه لازم كده مره في الاسبوع في البيت. شايفين يعني تسوية خطيرة، طعمه حكاية بجد. الأكلة دي ناقصاكم. بحبكم في الله، أختكم في الله آية، كنت معاكم النهاردة في فيديو جميل. يا رب يكون الفيديو أعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم. ما تنسونيش طبعا بدعوة حلوة من قلبكم، ولكم بالمثل أضعاف مضاعفة بإذن الله. سامعيني اللي أنا فيه كل شوية ماما ماما، أنا مش قادرة حتى إن أنا أسجل الفيديو، متخيلين؟ يلا خير، ربنا يديمهم يا رب نعمة في حياتنا، أولادنا جميعا ويخليهم لينا، ويجعل كده بيوتنا عمرونا بالخير، ونقدر ان احنا نعمل لهم الحاجة اللي بيحبوها. قولوا لي بقى ايه رأيكم في غدا النهاردة؟ إيه، رب يكون الفيديو خفيف على قلوبكم. دي كانت وصفة خفيفة كده حبيت اشاركها معاكم، وان شاء الله كل الوصفات اللي جاية تعجب حضراتكم. اشوفكم على خير فيديو جديد، مع الف سلامة، مع السلامة في رعاية الله.